جبنا لكم في هذا الفيديو مجموعة ديال السيارات مستعملة للبيع بالمغرب ثمن مناسب. بداو بالسيارة رقم 1 اللي هي السيارة اللي معنا اليوم، هي داسيا لوغان موديل 2011، مازوت assistée، فيها 4 ديال الزاج ب4 électrique وفيها la clim toutes options، وكتواجد مدينة الدار البيضاء. مولاها كيقول فيها 69 ألف درهم. اللي مهتم يكتب لي مهتم في التعليق ونصيفط ليه رقم الهاتف ديالها. السيارة رقم 2 اللي هي السيارة اللي معنا اليوم، هي داسيا لوغان موديل 2005، essence toutes options، العامرة، ال kilométrage ضربة 200 ألف، ومولاها كيقول باللي راه carte grise، والثمن اللي كيطلب فيها هو 57 ألف درهم، وكيقول باللي راه قابل للتفاوض، وكتواجد مدينة أكادير. اللي مهتم يكتب لي مهتم في التعليق وصيفط لي الرقم الهاتف ديالها. كنتمناو منكم تدعمونا بال like والاشتراك. بالنسبة للسيارة رقم 3 اللي هي السيارة اللي معنا اليوم، هي الكليو 4 موديل 2017، مازوت، العامرة، كلشي باقي فيها مزيان، وكتواجد مدينة الدار البيضاء. مولاها كيقول فيها 95 ألف درهم. اللي مهتم يكتب لي مهتم في التعليق ونصيفط ليه رقم الهاتف ديال مولاها.